تخيل تبقى واقف بتتفرج على معركة شرسة وفاكر ان الحيوان الضخم هو اللي هيكسب، لكن فجأة يحصل حاجة مستحيل تتوقعها. عشان كده جبتلك فيديو النهاردة عن حيوانات واجهت الخصم الخطأ، فخليك معايا للنهاية عشان هتشوف مواقف لحيوانات أول مرة تشوفها في العالم. بس قبل البداية تعالى ناخد حسنتين ونصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنا عبده من قناة عين الحياة، ادعمني بلايك وادعمني باشتراك عشان يوصلك كل جديد، ويلا بينا. النمر ده دخل في حوار مش قده، فاكر ان القرد فريسة سهل. القرد عمل معاه اللي ما يتعملش، يضرب ويجري ويتنطط على الشجر، وفي الاخر النمر استخبى من القرد ورا الشجرة. طبعا اول مرة تشوف المنظر ده هتقول البقرة كسبت المعركة، لكن اللي حصل دلوقتي ده كان غير متوقع فعلا. النمر طبعا من اقوى الحيوانات المفترسة، لكن البطة دي اثبتت انها اقوى، بتقدر تختفي وتظهر بسرعة كبيرة جدا، وده عشان النمور ما تقدرش تمسكها. الكلب شاف تعبان سمك، فاكر انه خلاص هيتعشى النهاردة، لكن اول ما مسكه خد لسعة الكهرباء خلته يجري بسرعة وما يبصش وراه. الغوريلا اول ما تتجنن بتحول الهدوء الى مشاكل، بيهجموا على بعض في ثانية. تفتكر مين اللي هيكسب؟ قولي في التعليقات. الاسد من الحيوانات المفترسة، لكن اول ما يقف قدام وحيد القرن لازم يخاف. وحيد القرن كان هيعمله شاورما، لكن لحق نفسه وقدر يهرب منه. بالرغم ان الجاموس البري كتير الا ان الاسد بيجريهم قدامه. اول مرة اشوف عكس المثل اللي بيقول الكترة تغلب الشجاعة. النمر فاكر انه هيهجم على الدب، اول ما الدب خد باله رجع جري وراه وعاوز يخلص على النمر، لكن النمر قدر يهرب منه. الاسد رغم انه قوي راح علشان يهجم على الضباع، لكن الضباع عملوا معاه الجلاشة وقدر يهرب منه قبل ما يخلصوا عليه. القرد ده شكله زهقان من اخوه فزقه ووقعه تحت. القرود دي ما عندهاش هزار يا جدع. الكلب ده شكله غلط في العنوان، بيهجم على الكنغر وهو مش عارف بيهجم على مين. الكنغر مسح بكرامته المية. عيل بقه ربنا كنت هموته والرملة دي تشهد. الضباع دخلت منطقة الكلاب البرية بالغلط، والكلاب البرية ما سكتتش ليهم وعملوا معاهم الواجب، وحتى والضباع بتهرب منهم الكلاب جريت وراهم. واضح كده انهم اختلفوا في التقسيم، فقامت الخناقة بينهم. الدببة بقى مش طايقين بعض، عمالين يتخانقوا علشان مين ياخد الوليمة، لكن في دب شكله هو الزعيم ومقطعها، شكله هو اللي هياخدها لنفسه. التمساح كان مخطط لحاجة في دماغه، لكن الخطة فشلت وقرر ينسحب بكرامته أحسن، عشان أم الفيل كانت هتخلص عليه. رغم صغر حجمه إلا إنه كان شجاع أكتر من ناس كتير، قرر يدافع عن نفسه وما استسلمش.
إنسان الغاب كان بيرخم على السناجب، لكن هما ما سكتلوش وهجموا عليه هجمة الراجل الواحد. خذ من كل رجل قبيلة. الكلب فاكر نفسه عنتر وبيهاجم الحرباية، لكن الحرباية هي اللي هجمت عليه وخلاته يهرب بسرعة. الغزال كان بيهجم على الغزال، والكلب شاف المنظر وقرر يدافع عن صاحبه وهجم على الغزال بكل شجاعة. عاوزين يستفردوا بيه وهو ما اداهمش فرصة، وكان بيهجم عليهم لحد ما قدر يهرب منهم وينزل على المية. الفهد مش قادر يحدد نوع الكائن ده، فمش عارف يهجم عليه ولا لا. زعق فيهم بس فطلعوا يجروا وهم خايفين منه. الدب جعان وبيدور على اي اكل، فدخل البيت ده والكلب شافه وهجم عليه وفضل يهوهو عليه لحد ما الدب خد بعضه ومشي. الوز بيهجم على البقر وهو مش خايف منهم، رغم ان البقر حجمه قد الوز 100 مرة. القرد ده زهقان من نفسه وقبيلته، فقرر ياخد بعضه ويقعد لوحده. لو فاكر نفسك مكار ففي امكر منك. الثعلب مش عارف ياخد حق ولا باطل مع القطة دي. مهما كانت قوتك ما تهزرش مع اللي حجمه قد حجمك 10 مرات. الخذلان دول هبت منهم على الاخر، واضح انهم ما خلصوش خناق في الغابة فقرروا يتخانقوا في الشارع. التمساح هرب بسرعة قبل ما الكلب يعضه. انا بقيتش فاهم هو مين خايف من مين. طبعا انت لو مكانها كنت هربت بسرعة الصاروخ، لكن القطة دي اشجع منك وهجمت على الافعى وضربتها بكل قوتها. لحد هنا والفيديو خلص. اسعد اوقاتي وانا بقضيها معاكم هنا، بس عرفنا النهاردة ان القوة مش بالحجم بس، ممكن تكون حاجات تانية زي العقل مثلا. فما تنساش تقولنا في التعليقات ايه اكتر لقطة صدمتك، وما تنساش اللايك والاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. وادعوا لاخواتنا المسلمين في كل مكان، رب الخير لا يأتي الا بالخير. سلام.